السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا سويا نشرح قصيدة أنا البحر للشاعر حافظ إبراهيم. هذه بعض المعلومات عن الشاعر، أرجو قراءتها حتى لا يأخذ الفيديو وقتا طويلا. رجعت لنفسي فاتهمت حصادي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي. رموني بعكم في الشباب وليتني عقمت، فلم أجزع لقول عداتي. وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي. رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي. يتحدث الشاعر على لسان اللغة العربية فتقول: عندما بدأت الدعوة إلى العامية وفسدت الألسن، بدأت أحاسب نفسي وأبحث عن أسباب القصور في نفسي، فاتهمت عقلي بالقصور والجنون. ثم استنشدت بقومي ممن يتكلمون هذه اللغة، وحين لم أسمع مجيبا احتسبت حياتي وعددتها فيما يحتسب عند الله، وجعلتها لخدمة هذه الأمة. رموني بعخم في الشباب وليتني عاقمت، فلم أجزع لقول عدادي. تبين اللغة العربية أنها اتهمت ظلما بالعخم والتحجر والجمود وعدم قدرتها على التعبير عن متطلبات العصر، مع أنها تفضل على اللغات الأخرى بالفصاحة والبلاغة، وتتمنى لو أنها كانت كذلك، يعني كأنها عقيمة كي لا تجزع وتحتمل ما يقوله أعداؤها. ولكنها للأسف ليست كذلك، لأنها وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاته. البيت الثالث: تخبرنا اللغة العربية بأنها ليست لغة عاجزة، والدليل على ذلك أنها وسعت كتاب الله واحتوت جميع أحكامه وتشريعاته، ولم تعجز عن وصف بينة أو موعظة أو هدف من أهداف القرآن الكريم. فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعات؟ أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي؟ أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، وكم عز أقوام بعز لغاتي. بعد أن تكلمت اللغة العربية عن أنها وسعت كتاب الله لفظا وغاية، تسأل الآن: فكيف تعجز عن وصف ما صنعه المخلوقين أو تكوين مسميات للمخترعات العديدة التي لا تساوي شيئا أمام ما استطاعت التعبير عنه في الماضي؟ أنا البحر في أحشائه الضر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي؟ تستمر اللغة العربية في الدفاع عن نفسها، رادة على كل أعدائها، فتقول مفتخرة واصفة نفسها بالبحر الواسع الشاسع الذي يتوارى ويختفي الضر الثمين في أعماقه، وتحثنا على استخراجه والاستعانة بما تعمقوا في اللغة وعرفوا أسرارها. يعني أن المفردات كبيرة في اللغة العربية، وعلى الدارسين أن يستخرجوا هذه المفردات حتى تواكب هذا العصر. أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، وكم عز أقوام بعز لغاتي. البيت الثالث: تواصل اللغة العربية تحذيرها لأبنائها، فتخبرهم أنها ترى أبناء الغرب في عزة وقوة ومنعة ورفعة، وما كان ذلك إلا بتمسكهم بلغتهم واعتزازهم بها. أرى كل يوم بالجرائد مزلقا، من القبر يدنيني بغير أناتي،
إلى معشر الكتاب والجمع حافل. بسطت رجائي بعد بسط شكاتي، فإما حياة تبعث الميت في البلا وتنبت في تلك الرموس رفاتي، وإما ممات لا قيامة بعده، ممات لعمري لم يقص بمماتي. تعرض اللغة في هذه الأبيات ما تواجهه من الأخطار التي تجرفها وتدفعها للهاوية، فهي كل يوم تجد الزلات والعثرات والأخطاء تملأ الصحف، وهذه العثرات تقربها من النهاية بلا تمهل وبلا أناه. في نهاية القصيدة توجه اللغة النداء إلى معشر الكتاب الذين اجتمعوا في مجمع اللغة العربية، قائلة أنها ترجوهم الآن بعد أن قدمت شكواها وأوضحت لهم الخطر الكبير عليها وتحذرهم من مصيرها، فإما أن يعودوا إلى رشدهم ويتراجعوا عن دعوتهم ويهتموا باللغة العربية لتعود فتحيا من جديد وتنبت كما ينبت النبات ويحيا، وأما يستمر في غيهم وفي ظلمهم فيكون مصيرها الفناء والموت، وأي موت لا يكون للعرب ولا لأبناء اللغة العربية قيام بعده.